السلام عليكم ومرحبا بكم في لا فورماسيون ديال البي او ال. حنا دابا في لا ديسونت دو شارج. كنا خدامين في هاد لو بلون هاد لو بلون اللي فصلناه باش يبان لنا كل اليمون راسو. عندنا دي بوتر هما دوك الثلاثه اللي غاديين اوريزونتال، وعندنا دي بوتو، عندنا 3 ايطاج، عندنا جوج ديال لي دال وواحد لا تيراس، وعندنا لي سوميل اللي مربعين كاينين لتحت، دوك دي سوميل. كنا في الكور اللي سبق تعلمنا كيفاش نحسبوا الشارج ديال لي دال بكل اليمون راسو، على حساب ليبيسور ديالهم، على حساب داكشي اللي فوق منهم. حسبنا لا شارج ديال لا تيراس، ديال لا دال ديال لا تيراس، وديال ليطاج قلنا بحال بحال، دوك عندهم نفس لا شارج. وحسبنا الشارج ديال لي بوتر ديال التيراس، وتعلمنا كيفاش نحسبوا البوا بروبر ديال البوتر. قلنا باللي البوتر راه كتكون بالكيلو نيوتن باغ متر، وديال لي دال كيكون بالكيلو نيوتن باغ متر كاري، كيكون واحد الشارج سيرفاسيك. وعرفنا شنو هي سيرفاس دانفلونس بالنسبه لابوتر. كناخذوا غير واحد لا لونغور وكنضربوها في الكيلو نيوتن باغ متر كاري باش تبقى عندنا كيلو نيوتن باغ متر. بالنسبه للشارج ديال البوتر ديال لا دال نفس الحاجه. انا بوتر ديال تيراس مسميها جي بوتر تي، دونك سي اون شارج بيرمانونت ديال بوتر ديال لا تيراس، و كو شارج ديكسبلوطاسيون بوتر تيراس، وديال لي دال بوحدهم. دابا غادي نهبطوا هذيك لا شارج كما كنقولوا ديسون دو شارج، باش نحسبوا نكالكوليو لي شارج على لي بوطو حتى نوصلوهم لي سوميل تحتانيين كاع. دونك ديال البوتر عندنا، ديال لا تيراس عندنا 16.12، عندنا 16.12، وفي ليكسبلوطاسيون عندنا 3 كيلو نيوتن باغ متر، والاخرين هما هادو 17 5 كيلو نيوتن باغ متر. دابا غادي نحسبوا ديال لي بوطو. اش قلنا حنا؟ قلنا لا دال كدوز لي بوتريل، لا شارج كدوزهم لي بوتريل، كيدوزوهم لي بوتر، كيدوزوهم لي بوطو، كيدوزوهم لي سوميل. كتبقى غادا واحد لا شارج من اليمون لاليمون على هاد السياق هذا. وكنا قرينا في لي ار دي ام اللي كانت هي لا باز لينيسياسيون باش ندخلوا به البي او ال. راه كاينين لي فيديو فلاشين. عرفنا باللي واحد ستركتور عليها دو زابوي اللي هما لي زابوي هنا في سميتو ديالنا هما لي بوطو، ولا ستركتور هي لا بوتر. كتكون واحد لا شارج اللي هي ديك الجي و كيو لي شارج، ولا لونغور اللي هي ال. هذيك لا شارج اللي كتعطي الستركتور كتكون واحد لي رياكسيون ديال البوطو. حسبنا تعلمنا كيفاش نحسبوا لي رياكسيون ديال البوطو، ولقينا باللي كتساوي في هذا لو كا كيو. كيو هي لا شارج كما كانت، سوا جي سوا كيو. كيو حنا كنرمزوا لها دابا كيو صغير، كيو في لا لونغور سور دو. دونك لا شارج اللي على البوطو هي كيو في لا لونغور سور دو. هنا غادي نحسبوا لا شارج اللي على البوطو. كيو بالنسبه لا شارج بيرمانونت هي جي ديال لا بوتر في لا لونغور على جوج. شنو هي الجي ديال لا بوتر؟ هي 16.12 في 5 اللي هي لا لونغور ما ديال لا بوتر ولا ديال لا دال على جوج، هي ايكال 40.3. هذه لا شارج بيرمانونت ديال البوطو الاول اللي هو هذاك الفوقاني اللي كاين في لا تيراس، كاين بين لا تيراس وسميتو. وبالنسبه كيو نفس القضيه، هذه لا شارج ديكسبلوطاسيون كتكون فاريابل، هي كيو ديال لا بوتر في لا لونغور على جوج، هي 3 في 5 على جوج. هنا غادي نقيدوهم باش يبقى يبانوا لينا فين كاينين لي شارج ديالنا وشحال كيساويو. بالنسبه للثانيه، لي بوطو الثانيين اللي مرسومين بالزرق، هنا كاين واحد الحاجه اخرى، هما ما كيهزوش غير البوتر اللي فوق منهم، ما كيهزو لا بوتر ولا شارج
بحال حطيتي واحد الكرتونه فوق كرتونه، ديك الكرتونه الفوقانيه عامره التحتانيه عامره، هذيك التحتانيه اش كتهز هذاك الشيء اللي معمره به الكرتونه الفوقانيه، والكرتونه الفوقانيه شحال فيها من الكيلو، ولا شارج اللي جايه كامله. دونك لا شارج ديال لا بوتر ولا شارج ديال البوطو اللي فوق منها، وشحال في البوطو من الكيلو. هذه هي لا شارج اللي مطبقه على البوطو الوسطاني. دونك نحسبوا بعدا اول حاجه الشارج ديال لا بوتر، نفس القضيه كما حسبنا الشارج اللي على لا بوتر اللي فوق منها، هي دونك الجي ديال هاد البوطو هذا هي الجي ديال لا بوتر ديال هذيك لاضال اللي فوق منه في ال على جوج. الجي ديال البوتر ديال لاضال حسبناها في لا لونغور على جوج هي 17 في 5 على جوج. نفس القضيه بالنسبه لا شارج ديكسبلوطاسيون، هنا خرجنا 4.5 هنا 12.5. اش بقى لينا؟ بقى لينا لو بوا بروبر ديال البوطو اللي فوق منه، حتى كيهز حتى البوطو اللي فوق منه، ونزيدوا عليهم لا شارج اللي هاز البوطو اللي فوق منه اللي هو 40.3 7.5. دونك نحسبوا البوا بروبر ديال البوطو عكس الاخرين كيكون بالكيلو نيوتن. علاش؟ حتى هو بحال واحد النقطه الفوق ولا شارج كتكون على واحد النقطه. حنا هاد البوطو هذا سميتو لا سيكسيون ديالو ا بي، نعتبرو حنا 0.25 في 0.25 او بي، ولا لونغور ديالو هي لا لونغور ما بين دال ودال هي 2.8 متر. دونك لا شارج ديالو هي ا فوا بي فوا ال في لا شارج ديال البيطون. لا شارج ديال البيطون عرفنا منين نجبدوها من الطابلو، بيطون ارمي ايكالا 25,000 نيوتن بار متر كوب، هذا بالمتر كوب. الا بغينا نرجعوه ونضربوه في الاخرين ونرجعوه غير بالكيلو نيوتن بعدا باش يولي كيلو نيوتن بار متر كوب، يولي 25 كيلو نيوتن بار متر كوب، متر أس 3. دونك هنا تما كاين ا بي ال كلهم بالمتر، يوليو 3 بالمتر كوب. دونك هنا ما عندنا ما نحيدو، غتبقى عندنا ا فوا بي فوا ال فوا الشارج ديال البيطون ارمي، حتى ا بالمتر بي بالمتر ولا لونغور بالمتر هي متر كوب فوا متر كوب. ما كيبقى عندنا غير كيلو نيوتن بوحدها، هي 0.25 في 0.25 في 2.8 في 25 هي لا شارج ديال البيطون ارمي. دونك الجي ديال البوطو الثاني ديالنا هي الجي ديال البوطو الاول اللي كنا حسبنا في الاول بلس الجي اللي حسبنا قبل منا بلس البوا بروبر ديال البوطو اللي فوق منه، البوا بروبر ديال البوطو اللي فوق منه، ولا شارج اللي هاز البوطو اللي فوق منه، ولا شارج اللي جايه من لابوتر. ثلاثه الحوايج. مي بالنسبه الكيو ديال البوطو هي كيو اللي جايه من البوطو اللي فوق منه، و كيو ديكسبلوطاسيون اللي جايه من لابوتر اللي هازه. حتى هنا البوطو ما عندوش واحد الشارج ديكسبلوطاسيون، كيجيو غير من الا كان جاي من شي بلاصه واحده اخرى. بالنسبه لي سوميل قضيتهم ساهله، هما لا شارج اللي جايه من البوطو اللي فوق منه بلس بوا بروبر ديال البوطو اللي فوق منه. الشارج اللي جايه من البوطو اللي فوق منه انا كملت الكالكول درت حتى لتحت نفسها، هي كو ديال البوطو اللي فوق منه بلس البوا بروبر ديال البوطو. البوا بروبر ديال البوطو راه حسبناه راه هو لو ميم حتى كاع لي بوطو متشابهين في 0.25 في 0.25 في 2.8 متر. دونك هاد السوميل عندهم في الشارج ديكسبلوطاسيون 20 كيلو نيوتن وفي الشارج بيرمانونت 133.54. بالنسبه للسورفاس دانفلونس ديال البوطو، احنا مثلا عندنا هاد البلون هادو سو سون دي زاكس، هاد الحمرين
هاد القهويين كوتاسيون. غادي نديرو ان شاء الله كور خاص على هاد الشيء ديال لوطوكاد، غنديروه الراسو ان شاء الله بيانطو. هنا كاينين دي بوتر ما بين كل بوطو بوطو. هنا هادو الوسطانيين سو سون دي دال، وحنا باغي نحسبو لا شارج على هاد البوطو الصفر بلا ما ندوزو من لا دال لا بوتر، عاد ندوزو البوطو. حنا غادي نعتبرو بعدا لي دال عندهم لا ميم شارج، وغالبا ما كيكون عندهم لا ميم شارج. حنا مثلا هنا في هاد الجهه هادي عندنا لا شارج جايه من هنا، النص ديالها في الميليو هنا الربع ديال هاد لا شارج غيديها هاد البوطو، والربع الاخر هاد البوطو، والربع الاخر هاد البوطو، والربع اللي بقى غادي يديه البوطو ديالنا. هذا الربع هذا اللي بقى غادي يديه البوطو ديالنا، ربع ديال هاد لا شارج. نفس القضيه بالنسبه هنا، نفس القضيه هنايا. ونفس القضيه هنا في الجهه هادي. دونك هذه هي لا شارج اللي غاد يدوزوها لي دال لي بوتر باش يوصلوا لهاد البوطو هذا. هادو هما اللي كنعتبرهم حنا دي سورفاس دانفلونس. نقدروا نشوفوهم من الكوتاسيون. عندنا 400، عندنا السورفاس ديال هاد الريكتونغل كامل شحال كتساوي، هي 400 في 300، هي 4 متر في 3 متر هذه كامله. ولكن ديال هاد لابارتي هذا هي الربع ديال هاد 4 في 3، هي 4 في 3 على 4. هذه حتى هي 6 لا لونغور في 3، عندهم لا ميم لونغور هنا لارجور 6 في 3 على 4، وهنا 5 في 6 على 4. ولا كنتي في لوطوكاد كديرها ميزوري ليغ وكتحسبها مثلا بحال هكا، ليغ من هنا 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 كيعطيك، دير اوكي، كيعطيك ليغ ديال هاد السيرفاس اللي حطيتي عليها لي بوين ديالك. حنا نشوفوها كيفاش كتحسب. حنا قلنا ديال البوطو هي جي ديال لا دال في لا سيرفاس دانفلونس. جي ديال لا دال نعتبروها مثلا هي 6 كيلو نيوتن باغ متر كاري، هي 6 في هذوك لو سيرفاس اللي قلت لكم 4 في 3 على 4 بلس 6 في 3 على 4 بلس 5 متر في 6 على 4. حنا لا شارج ديال لا دال باش كتكون بالكيلو نيوتن باغ متر كاري، ولا شارج ديال السيرفاس اللي هي سيرفاس دانفلونس كتكون بالمتر كاري. دونك فاش ضربناهم بعضياتهم كيعطينا واحد العدد اللي كيكون بالكيلو نيوتن. وهنا سالينا الكور ديال ديسونت دو شارج. دابا غادي ندخلو بشويه الكالكول ديال لي ستركتور.